على سبيل المثال والحصر. فنزاتي حبيباتي. أنا أحسن مغني في مصر. شاورما على دجاج، توت مو صح دجاج. تشرب حشيش؟ Anyone that you adore got love. شو أبو الشاد؟ أيوه. لقد قتل اليوم. أكيد ماما نحلة عشان تخلف العسل ده كله. واحنا جايين نقعد ولا هيدا حكي، جايين نرقص ولا. هذا الكابتن عادل. ليلة 9:30 على ال MTV. الو بوسينة.